بون مساء الخير عليكم. بون جيت ندير لكم نوري لكم واحد اون بيتيت روسيت هكذا خفيفه تاع فيت في لما كي واحد يكون جيعان. بون هنايا عندي راكم تشوفوا كاين 4 طرونش تاع خبز اون طرونش. هنايا عندي شويه سردين مع لاصوص طوماط. تشوفوا سردين هذاك كبير شويه، دي غروس سردينه هذيك اللي تجي كبيره. وهنايا عندي تشوفوا حبه تاع توم، شويه دي كمون كيما نقولوا حنايا دي غران دو كومان. هنايا عندي هادو سي دي زيبيس شغل اون سورت دو زعفران، مي سي با فريمون زعفران، مي كيما الزعفران. فيه 7 تاع لي زيبيس شويه ديفيرون على الزعفران. كاين واحد 2 زيبيس ولا تلقاهم في الزعفران ما تلقاهمش في هذا، اي فيس فيرسا كيما نقولوا. هنا عندي شويه تاع دو روزماري، سي دي هيرب، حشيش كيما نقولوا، دي زيرب كيما نقولوا. فوالا دوك نعاود نجي. الحاجه الاولى اللي درتها هذاك السردين هذاك شغل اكرازي. غادي نكرازي هاد الحبه تاع الثوم ونخلط معاها كاع لو غيست، كمون هادوك لي زيبيس اللي قلت لكم رايحين كيما راس الحانوت، وهذيك لابروش تاع روزماري غادي نديرهم في المهراز وندقهم، ومن بعد نرميهم هنايا ونخلط. ندير شويه تاع زيت الزيتون، شويه نقولوا نص تاع مغرب صغيره. هذا المغرب الصغيره نقولوا حنا النص تاع زيت الزيتون، نخلط ومن بعد نكمل نوريكم. بون راكم تشوفوا راني درت لي زيبيس والثوم في المهراز. شويه زيت، نجي نرمي شويه تاع الزيتون من فوق. بون راني خلطت هذيك لي زيبيس هادوك والكمون والثوم. نسيت ما قلت لكمش، تجيب كلكو طرونش تاع فرماج يكون شباب، يكون دو بريفيرونس يكون فرماج جبنه كيما نقولوا حنا، فرماج ماتور. انا في هاد لو كا هادي راه عندي يوتيليزيت تشيدر تشيز ماتور شباب الخبز. راك تشوفوا دوكا غادي ندير هذيك لو باتي الخبز، ومن بعد ندير الفرماج من الفوق، ومن بعد نحطهم في الفور كالكو مينوت. لازم دير الفور تخليه يسخن، ميم با 2 مينوت لو بلاي بري. دوك نعاود نجي. فوالا راني درت هذاك الباتي تاع السردين، درتها في الخبز كم تشوفوا. صدير تسبرادي هكا، تيوتيليزي تستعمل مغرف صغيره نقولوا لو دو تاع مغرف صغيره، وتدهن الخبز بهذاك الحوت. ومن بعد غادي نحط الفرماج هنا. بون هذوك لي طرونش تقدر تخليهم دي طرونش، ولا تقدر تكسرهم كيما هكذا دي بتي مورسو هكذا، باش تاسيي باش تغطي الخبز لو بلوس بوسيبل. شغل اون بتيت بيتزا كيما نقولوا حنا. بغيت نقول لكم صدير الفوائد تاع هاد لا بتيت روسيت هذه. اولا سيتي اون روسيت زعما اللي ما تكلفش بزاف. الحوت هذاك السردين اللي قلت لك انا ايتيليزيت زعما السردين اون بواط، تشريه اون بواط ما ساكوت با بوكو، زعما حاجه رخيصه. ديجا هو في لاصوص طوماط، وانت تزيد له لي زيبيس هذوك، شويه كمون كيما قلت لكم، شويه لي زيبيس، شويه ثوم، شويه زيت الزيتون دو بريفيرونس. تزيد تعطيه نقو، تعطيه ريشاس. الخبز الفور راه سخون،
C'est-à-dire ça coûte pas beaucoup زعما et c'est vite fait زعما حاجة c'est un petit plat زعما اللي تاع تمتم زعما واحد يكون دي فوا يبغي حاجة خفيفة وما تكلفش بزاف c'est pas compliqué à préparer etc. دونك هادو هما الفوائد تاع هاد لو بلا اللي بغيت نقول لكم عليه. دروك غادي نديرو في الفور وكي يخرج نوري لكم كي غادي يخرج. هيا tout de suite. فوالا هذه هي. ميم با درتهم في الفور ميم با دقيقة. تقدر تخليهم دقيقة ونص ولا سا ديبون شحال سا ديبون لا طومبيراتور تاع الفور. شوفوا دوماج ما عنديش زيتون الكحل. نورمالمون اذا عندك زيتون الكحل ترمي 2 حبات زيتون سور شاك ترونش. حبات زيتون ماكسيم ما تقدرش دير بلوس. ايوا ومن بعد من الفوق دير شويه جو سيترون ولا جو سيترون ولا دير الخل سي تو فو. بالك الخل ولا السيترون مع البقو تاع الحوت فرماج من الفوق. واللي يبغي الحار تقدر دير دي بتيت طرونش مرقد كيما نقولوا مرقد تاع الجوار الخضر الحار ولا الاحمر. الا عندك المرقد دي بتيت طرونش هكا دي رونديل صغار ترمي تاني 3 4 اللي يبغي ياكل الحار. تعرف شو ولا هيا بصحتكم.